王に俺はなる。 قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة في المستقبل القريب فيني قوة كامنة نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة ما في أي نقاش مانكي دي لوفي القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي دايما أربح القتال فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال قومو قومو نو أو حتى بازوكا تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة العزيمة والإرادة والإصرار هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell عندي طاقم متكامل افزعوا لي وقت الأزمة خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو انت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية لو إنه قل الأدب ومدده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدري كطارة راح تطب في أي جزيرة I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب ولا سايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزه تخليه عنهم مختلف واللي يعزف لنا بيانو لا شوفك تستهين بروك العظم عمره حوالي 90 وروبن الغريبه تقرح جار البونج ليف الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف انا قوتي اتعدت حتى قوه الاباطره قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكره اسال عني يا البحريه يا ما سببت الاذيه حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار لا تقول لي تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار ولا الادميرالات ولا حتى القروسي مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة في المستقبل القريب فيني قوة كامنة نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة ما في أي نقاش مانكي دي لوفي القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي دايما أربح القتال فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال قومو قومو نو أو حتى بازوكا تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة العزيمة والإرادة والإصرار هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell عندي طاقم متكامل افزعوا لي وقت الأزمة خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو انت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية لو إنه قل الأدب ومدده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدري كطارة راح تطب في أي جزيرة I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل لو تفكر تتحداني go to hell بس الحيوان الأليف
شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا سايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزة تخليه عنهم مختلف، واللي يعزف لنا بيانو لا شوفك تستهين. بروك العظمة عمره حوالي 90 وروبن الغريبة تقرا حجار البونج ليف، الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوة الاباطرة، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكرة. اسأل عني يا البحرية يا ما سببت الأذية، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار، ولا الادميرالات ولا حتى القروسي. مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة في المستقبل القريب فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة، ما في أي نقاش. مانكي دي لوفي القبة على القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي دايما أربح القتال. فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال، قومو قومو نو أو حتى بازوكا. تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي، إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة العزيمة والإرادة والإصرار. هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. عندي طاقم متكامل افزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة. ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف، بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو، أنت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول، لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية، لو إنه قل الأدب ومد يده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان، ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدرك الطارة راح تطب في أي جزيرة. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا سايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزة تخليه عنهم مختلف، واللي يعزف لنا بيانو لا شوفك تستهين. بروك العظمة عمره حوالي 90 وروبن الغريبة تقرا حجار البونج ليف، الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوة الاباطرة، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكرة. اسأل عني يا البحرية يا ما سببت الأذية، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار، ولا الادميرالات ولا حتى القروسي. مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة في المستقبل القريب فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة، ما في أي نقاش. مانكي دي لوفي القبة على القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي دايما أربح القتال. فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال، قومو قومو نو أو حتى بازوكا. تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي، إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة العزيمة والإرادة والإصرار. هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. I'm back
موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. عندي طاقم متكامل يفزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف. بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو، أنت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول، لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية، لو إنه قلل أدب ومد يده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان، ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدرك الطارة راح تطب في أي جزيرة. ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا سايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزة تخليه عنهم مختلف. واللي يعزف لنا بيانو لا شوفك تستهين. بروك العظم مع عمره حوالي 90، وروبن الغريبة تقرا حجار البونج ليف. الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوة الاباطرة، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكرة. اسأل عني البحرية يا ما سببت الأذية، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار، ولا الادميرالات ولا حتى القروسي. مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة في المستقبل القريب فيني قوة كامنة. نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة. ما في أي نقاش مانكي دي لوفي القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي. دايما أربح القتال فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال. قومو قومو نو أو حتى بازوكا تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة العزيمة والإرادة والإصرار هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. عندي طاقم متكامل يفزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف. بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو، أنت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول، لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية، لو إنه قلل أدب ومد يده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان، ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدرك الطارة راح تطب في أي جزيرة. ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل. بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا سايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزة تخليه عنهم مختلف. واللي يعزف لنا بيانو لا شوفك تستهين. بروك العظم مع عمره حوالي 90، وروبن الغريبة تقرا حجار البونج ليف. الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوة الاباطرة، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكرة. اسأل عني يا البحرية يا ما سببت الأذية، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار، ولا الادميرالات ولا حتى القروسي. مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك.
موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell